وأعظم هذه الكتب وأفضل هذه الكتب وأضبط هذه الكتب هو كتاب الكليني المعروف بالكافي. أهم مصدر حديثي عند الشيعة على الإطلاق كتاب الكافي. فأنا أعتقد أن كتاب الكافي يكفي الشيعة. كتاب الكافي كتاب صحيح، كل ما فيه أنا ملزم به، كتاب مقدس. السلام عليكم. كما ذكرنا من قبل أن الأخبار والروايات لا تؤخذ عن شخص مجهول أو عن من لا تتوفر عنه المعلومات اللازمة الكافية، وحيث أنه لا يوجد طريقة علمية يقينية للتعرف على كافة جوانب شخصية الكليني وأبعادها العلمية بعيدا عن المبالغات والكلام المرسل بلا دليل. فأقرب طريقة متاحة للتعرف على ملامح هذه الشخصية هو النظر فيما كتب وما قدم في كتابه الأشهر الكافي. معرفة المؤلف أعزائي أن المؤلف ما هي رؤاه الفكرية، وما لم نتعرف على الكليني لا نستطيع أن نعرف لماذا ينقل هذه النصوص ولا ينقل هذه النصوص. كتاب الكافي الذي بين أيدي الشيعة الآن عبارة عن 3 أقسام: أصول الكافي وفروع الكافي وروضة الكافي. تتضمن قرابة 16,000 رواية وخبر انتقاها الكليني متحريا أن تكون صحيحة بحسب معتقده وما قاله في مقدمته. فكل ما في الكتاب يعتبره الكليني صحيح صالح للاحتجاج والعمل. فهل قول الكليني بصحة كتابه الكافي بكل ما فيه مما يبعث على الطمأنينة واليقين فيما أتى به من روايات؟ الحقيقة أن هذا الأمر تحديدا مما يثير العديد من علامات الاستفهام وكثيرا من الإشكالات حول هذا الكتاب. خلونا نشوف بعض هذه الإشكالات. أول ملاحظة في الكافي أن 16,000 رواية لم يروى فيها عن النبي عليه الصلاة والسلام أكثر من 90 رواية فقط. 90 رواية للنبي عليه الصلاة والسلام من أصل 16,000 رواية. فلماذا لم يجمع الكليني سنة النبي عليه الصلاة والسلام مع أنها كانت متوفرة في زمنه وفي متناول يده، وكانت كتب السنة النبوية متوفرة في عصره، بل كانت في عصرها الذهبي يتناقلها الآلاف من أهل العلم وطلابه. حتى روايات أهل البيت عن النبي عليه الصلاة والسلام كانت متوفرة في كتب السنة بأكثر مما ورد في كتب الشيعة مجتمعا. فلماذا لم يبحث ويتحرى ليخرج لنا الروايات الصحيحة عن النبي عليه الصلاة والسلام؟ هل كان علم الكليني بسنة النبي عليه الصلاة والسلام ضعيفا؟ الإجابة واضحة من خلال كتابه. ربما يقول قائل من الشيعة أن الكليني لم ينقل السنة لأنه ينقل عن الأئمة وهم عنده أوثق من ينقل سنة النبي عليه الصلاة والسلام. والإجابة أنه لم ينقل أصلا أي سنة عن النبي عليه الصلاة والسلام من الأئمة إلا النادر للأسف كما رأينا. ومن هنا لا تجدون في كتبنا أحاديث النبي. أما المفاجأة أن الكليني عاصر على الأقل 2 من الأئمة: الحسن العسكري وابنه المهدي محمد بن الحسن العسكري كما يعتقد الشيعة طبعا، ولكنه لم ينقل عنهم ولا عن نوابهم شيئا في كتابه، بل إن الرواه الذين نقل عنهم لم ينقلوا شيئا عن أئمة زمانهم كما يسمونهم. فلماذا فعل ذلك؟ أليس في معتقد الشيعة قول المعصوم هو قول رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ إذن لماذا قام الكليني بالأخذ عن رواة غير معصومين مع أن المعصوم موجود؟ سؤال يضاف إلى عشرات الأسئلة الأخرى. لماذا أن الكليني لا ينقل عن النواب ال4؟ لماذا لا ينقل؟ هذه علامة سؤال أو ليست علامة سؤال؟ مع أنه معاصر لهم أو ليس معاصرا لهم؟ معاصر لهم. إذن لماذا لا ينقل ولا رواية واحدة؟ يذكر الكليني في مقدمة كتابه أنه انتقل الآثار الصحيحة عن الأئمة، فكل ما في كتابه إذن صحيح بحسب زعمه. وكذلك يؤكد على هذه النقطة الكثير من معممي الشيعة. فهل هذا صحيح؟ بمجرد وضع روايات الكافي تحت مجهر التحقيق الدقيق يتم اكتشاف أن معظمها ضعيف لا يصح. فقد ضعف محدث الشيعة المجلسي أكثر من 9,000 رواية من روايات الكافي، يعني أكثر من نصف الكافي ضعيف عند المجلسي. ولما حاول أحد علمائهم في هذا العصر وهو البهبودي تقليد علماء السنة في تصنيف الأحاديث والخروج بروايات صحيحة وتضمينها كتابا سماه كتاب صحيح الكافي، استبعد أكثر من
12,000 رواية لضعفها. يعني البهبودي اكتشف أن أكثر من 3/4 الكتاب غير صحيح، ولذلك حورب كتابه هذا ومنع من النشر. محمد باقر البهبودي من المحققين العلماء الكبار أعزائي، إجا إلى روايات أصول الكافي أعزائي، إلى روايات أصول الكافي. في الكافي تقريبا توجد عندنا 16,200 رواية أعزائي، فبحث عنها من حيث الأسانيد صحيحة وأسانيد شنو ضعيفة لا يمكن الاعتماد عليها، فلم يصل إلا إلى 25%. محاولة من محمد باقر البهبودي نستطيع أن نصفها هكذا بأنها محاولة لتقليد أهل الخلاف، وكانت فاشلة طبعا. في زمانه أورث ضجة كبيرة، فلهذا سحب الكتاب من الأسواق، ولعله فعل به ما فعل حتى اضطر أن يبدل عنوان الكتاب، وهو ما كتبه بعنوان صحيح الكافي. وعلينا أن ننتبه لأمر مهم جدا، وهو أن هذا الاكتشاف لضعف معظم الروايات في الكافي تم بناء على شروط الشيعة في التصحيح والتضعيف، التي هي بالأصل فيها تساهل واضطراب وعدم دقة كما ذكرنا في حلقة سابقة. فما بالكم لو خضعت للشروط المحكمة التي اعتمدها المسلمون؟ حينها توقع أنه لن تسلم رواية واحدة عند الشيعة من الضعف والرد. هذا الكتاب أكثره بالتعبير الحديثي السني معاضيل، وأحسنها مراسيل، وأكثرها مقاطيع، يعني موقوفة ليس لها علاقة بالرسول عليه السلام، وإنما إما على زين العابدين أو على الصادق أو نحو ذلك من أئمة أهل البيت. أما الأحاديث التي يستدلون بها فهم يستدلون من كتب أهل السنة، لأنه كما سيأتي إن شاء الله تعالى ليس عندهم ولا حديث واحد صحيح. وأنا أقول هذه علنا أعلنها من خلالكم، أنه لا يوجد عند الشيعة الاثني عشرية إسناد واحد صحيح إلى النبي الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. وكذلك من الأمور التي تؤكد عدم موثوقية صاحب الكافي في باب علم الرواية هو إكثاره من الرواية عن المجاهيل. وكما ذكرنا في الحلقة السابقة أنه عند العقلاء وأهل العلم مجهول لا يؤخذ منه أخبار، لكن الكليني تجاوز هذه القاعدة والضرورة العقلية فملأ كتابه بآلاف الروايات عن المجاهيل. فإذا تصفحت هذا الكتاب بنفسك ستكتشف من أول وهلة كثيرا من الألفاظ في أسانيد الروايات والتي تعبر عن جهالة الرواة. يذكر في سند بعض الروايات وهو يبين من الذي نقلها عبارات مثل عن عدة من أصحابنا، عن بعض أصحابنا، عن بعضهم، عن رجل من أصحابنا، عن رجل، عن فلان، عن بعض الكوفيين أو عن بعض العراقيين، عن من ذكره عن غير واحد، عن من أخبره، عن من حدثه، عن من رواه، عن رجاله، هكذا إلى أسماء. فمن هؤلاء؟ لا أحد يعرف، بل أن غالب من روى عنهم وذكر أسماءهم أساسا هم مجهولون. فقد روى عن قرابة 28 من الرواة يفترض أن يكونوا مشايخه الذين يأخذ عنهم، 18 منهم مجهولون لا يعرف عنهم شيء ولا لهم ترجمة. فكيف إذن سيكون حال عن عدة من أصحابنا وعن فلان وعن رجل من أصحابنا؟ هل هذه هي الآثار التي ذكر الكليني عنها أنها آثار صحيحة؟ أن عدة من أصحابنا هذا العنوان لا أقل 3,000 رواية في سندها في الكافي يوجد ماذا؟ عدة من أصحابه. يعني القضية خطيرة لو مو خطيرة أعزائي، مو 5 روايات أو 10 روايات حتى تنحل المشكلة، وإنما حدود ماذا؟ حدود 3,000 رواية. هذا وجه واحد فقط من وجوه الضعف ورد في كتاب الكافي، وهو جهالة الرواة. فما بالك بالوجوه الأخرى التي امتلأ الكتاب بها كالأسانيد المنقطعة والمعضلة أو روايات المتهمين بالكذب والفسق والمطعون في ديانتهم؟ هل هذا صنيع محدث علامة خبير بالرواية والدراية وبأحوال الرجال؟ إن كان الكليني يعتبر ثقة الإسلام ومحدث الأنام كما يسميه علماء الشيعة، فنحن بحاجة إلى إثبات ذلك بالحقائق وليس بالكلام المرسل، فإنه يقينا لن يكون كذلك بكتاب ككتاب الكافي. طبيعي بيني وبين الله إذا كان الكافي هذا وضعه في الرجال السندي، فما بالك ماذا بكتبنا الأخرى؟ أهم كتاب عند الموروث الروائي الشيعي هو كتاب ماذا؟ كتاب الكافي. أما الكتب الأخرى فكثير حولها الكلام.
بدلا من اعتراف الشيعة بالضعف العلمي عند صاحب الكافي، ذهب بعضهم إلى تبرير وجود الروايات الضعيفة في الكافي بمبررات، منها على سبيل المثال أن الكليني لم يشترط وضع كل الصحيح، بل روى كل ما وصل إليه، وأخبر أن علينا عرض ما يشتبه علينا على القرآن، فما وافقه عملنا به وما خالف القرآن رددنا. وهذا تبرير مخالف للواقع، فالكليني حسب مقدمته لم يضمن كل الأحاديث التي يعرفها حتى نقول أنه جمع الكل، بل انتقى منها ما يراه صحيحا بحسب علمه وكما قال، وهذا واضح في مقدمة كتابه، فلا يحتوي كتابه إلا على كل ما هو صحيح عنده. فهو يقول بأنه قد جمع في كتابه الكافي هذه الروايات وهذه الآثار الصحيحة عن الأئمة الصادقين، يعني هو بالنسبة له هذه الروايات موثوقة. أما مسألة عارض ما اشتبه على القرآن، الذي يعرض على القرآن هو الكلام العادي الذي يصدر من البشر غير المعصومين مثل المشايخ والعلماء، فلا شك أن كلامهم مجرد اجتهادات بشرية. أما كلام الأئمة المعصومين فهو عند الشيعة وحي، والوحي لا يتعارض مع الوحي، فلماذا تعرض أقوالهم على القرآن إذن إن كانت وحيا؟ إن كانت تلك الروايات صحيحة الصدور من المعصومين فلن تتعارض مع القرآن، وإن كانت ضعيفة الصدور منهم فهي مردودة كحجة من دون عرض على القرآن. الحقيقة أن موضوع العرض على القرآن هذا ما هو إلا تبرير ودفع للمعارضين فقط، فإن التبريرات لوجود الروايات الضعيفة في كتاب الكافي لا تتطرق إلى السبب الحقيقي الظاهر لكل محايد، وهو أن صاحب الكافي مقارنة بصنيع أهل السنة ليس له في الصناعة الحديثية، بل هو مجرد جامع لما يتوافق مع ما يقرره المعتقد الجديد بغض النظر عن صحة صدوره من عدمها، وأن الأسانيد عنده ما هي إلا محاكاة فارغة المعنى لما كان سائدا عند أهل السنة. إذا نظرنا إلى كتاب صحيح البخاري كنموذج للكتب التي تخصصت في جمع الصحيح وفق الضوابط والشروط التي أجمع عليها أهل السنة، نجد أن علماء المسلمين قد أجمعوا بلا خلاف على توافق هذا الكتاب مع شروط الحديث الصحيح، وإن وجد أحد من العلماء قد تدارك عليه فهو لم يتدارك عليه بصحة هذه الروايات، ولكن في درجة قوة تحقق بعض الشروط فيها، وقد تبين فيها عند المحققين أن الصواب مع البخاري. هذا حال المسلمين مع كتاب البخاري، وهذا الإجماع ليس لقداسة شخص البخاري ولا لعصمته، فليس أحد مقدس ولا معصوم عند المسلمين إلا نبي الله عليه الصلاة والسلام، لكن هذا الإجماع راجع إلى سلامة المعايير والشروط التي يقيم بها المسلمون رواياتهم واتفاقهم عليها من جهة، ومن جهة أخرى التزام البخاري بأعلى هذه المعايير، فكل من شهد لكتاب البخاري بالصحة لم يشهد بذلك إلا بعد مراجعة صنيع البخاري وتقييمه بناء على هذه المعايير والضوابط، لذلك يشهد بصحته إنصافا وعدلا. قارن هذا بموقف علماء الشيعة من روايات كتاب الكافي، على الرغم أنه مرجعهم كلهم وهو أصل الأصول عندهم كلهم، إلا أنهم لم يتفقوا هل روايته كلها صحيحة أم لا، أو بها الصحيح وبها الضعيف. لم يتفقوا هل يحتج بها ويعمل بها كلها أم تقيم وفق شروط قبول الرواية المضطربة عندهم أو ترد إلى القرآن، فما وافقه بحسب فهم كل واحد منهم عملوا به وما خالفه ردوا. لم يتفقوا على شيء من ذلك. الكليني في صدر كتابه وضع شرطا ينفي روايات التحريف، هذا الشرط كل رواية تخالف كتاب الله أو سنة نبيه مطروحة. أيها الناس، أن الكافي الشريف لم يقل أعرضوا كتابي على أعرضوا الكافي الشريف على كتاب الله فإن وافق خذوا به وإلا فخذوه وما خالف فردوه. لم يقل بذلك، لم يقل بذلك. أتحداكم إذا كان يقول هذا أمامي الآن. أما من قالوا بصحة كل ما فيه فهم كأصحاب الزواج الفاشل، وجدوا كتابا يوافق هواهم وما يحبون ويوافق بغضهم لأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وأمهات المؤمنين، يرقع لأهوائهم وتصوراتهم التي لم يجدوها في القرآن، يزكي غلوهم في أهل البيت فقبلوا به فورا دون شعور بالحاجة إلى التحري والتحقق مما هو موجود به، فكان ما خرجوا به من دين ومعتقد مثل أصحاب الزواج الفاشل. إلا أن المصيبة هنا أعظم، فهي مصيبة دنيا وآخرة. كتاب الكافي كتاب صحيح،
الذي يحتج علي برواية لا يقول لي هذه صحيحة ومو صحيحة وصححها فلان وصححها أبو البصل. كتاب صحيح كل ما فيه أنا ملزم به، كتاب مقدس، كتاب يفضح أبي بكر وعمر وعائشة ويبين أنهما في الدرك الأسفل من النار، ويبين عز التشيع وعز علي وأولاده المعصومين والحقائق التي طمسها أعداء الله عز وجل وأعداء المعصومين عليهم السلام. أما من قالوا بوجود ضعيف في الكافي فهم لم يتفقوا على تحديد ما هو صحيح وما هو ضعيف، بدليل عدم إقرار كتاب واحد فيه تمييز لصحيح الكافي من ضعيفه. فإن كانوا يقرون بوجود الصحيح والضعيف في كتاب الكافي، لماذا إذن لم ينقح هؤلاء الكافي ليخرجوا لعموم الشيعة كتابا خاليا من الروايات الضعيفة ويتخلصوا من معايرة أهل السنة لهم بهذه الروايات؟ لم يفعلوا ولن يفعلوا، لأنه ليس عندهم ضوابط متفق عليها، فشروطهم وضوابطهم مضطربة كما أشرنا في حلقة سابقة. إضافة أن فعل ذلك سيهدم المعتقد الشيعي المبني على مجموع هذه الروايات. وفي الحقيقة كما قيل فإن مراجع الشيعة فيما بينهم إخباريون يقبلون بجميع الروايات والأخبار ويعملون بها ويعتقدون بما فيها صحيحها وضعيفها، كل على طريقته وفهمه الخاص، ولكنهم أمام من يعترض عليهم من عوامهم أو المخالفين لهم يصطنعون أنهم أصوليون يرددون مصطلحات الصحيح والضعيف هكذا بعموم لدفع الاستنكار على رواياتهم. يقول أن كل سطر في الكافي، مو كل حديث، كل سطر في الكافي لا يخلو عن ارتباك يخل بالمعنى. للحديث بقية إن شاء الله. دمتم في أمان الله. التجوري، اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.